اعتراف بمجهودهما المتميز والشجاع في ميدان الصحافة الحرة بالمغرب. ومؤسسة قمد هي منظمة غير ربحية وغير حزبية تهدف إلى تعزيز الديمقراطية في منطقة الشرق الأوسط، وتقوم كل عام بتكريم عدد من الأفراد الذين ساهموا في تعزيز المسار الديمقراطي في بلادهم. المجلس إدارة مؤسسة يضم رؤساء معاهد وأكاديميين وأساتذة من جامعات جورج واشنطن وستانفورد وهارفارد. هكذا إذا يكرم الصحفيون من طرف الصحفيين المغاربة من طرف منظمات عالمية ويهانون ويحاصرون في المغرب. فهنيئا لعلي وأبو بكر ومزيدا من التألق والانتصار. لهذا تطالب اللجنة الوطنية من أجل الحرية لعلي أنوزلا تمكين هذا الأخير من حقه في السفر لتسلم هذه الجائزة بواشنطن في الموعد المحدد لها. السيدات والسادة، إن قرار القاضي تحقيق بتمديد فترة الاستماع لأنوزلا تكشف مجددا نية السلطات في تمطيط هذا الملف بهدف وضع الصحفي أنوزلا أطول مدة ممكنة في وضعية هشاشة، سواء من حيث وضعيته المهنية التي تتأثر بشكل كبير باستمرار المتابعة القضائية وغياب الحد الأدنى من الاستقرار لأداء عمل صحفي جاد ومتميز كما اعتاد على ذلك، وأيضا الهشاشة على المستوى المادي التي تتجلى في غياب مورد رزق للمعني بالأمر منذ اعتقاله وحجب موقع لكم وحجز ممتلكاته. وللتذكير فإن اعتقال علي في إطار الحراسة النظرية لدى الفرقة الوطنية للشرطة القضائية وفي إطار الاعتقال الاحتياطي بأمر من قاضي التحقيق وبتزكية من النيابة العامة يعتبر خرقا سافرا لمقتضيات الدستور، وخاصة ديباجته التي تعتبر جزءا لا يتجزأ منه، وكذلك ضربا لما نصت عليه مقتضياته في المادة 23 ومسني الضمانات المنصوص عليها في قانون المسطرة الجنائية وعديد من المواد تتكلم عن هذا الموضوع. وما يؤكد هذا التعسف وهذا الشطط في استعمال السلطات التقديرية للنيابة العامة ولقاضي التحقيق وفي لي عنق القانون للحد من الحرية علي دون سند قانوني هو أن قاضي التحقيق أفرج عن علي رغم عدم وجود أي مستجد في ملفه، ما دامت أن المعطيات والشروط التي تم على أساسها اعتقاله ظلت مستمرة دون وجود جديد إلى حين إطلاق سراحه والإفراج عنه من قبل قاضي التحقيق. إن هذا يؤكد أن أسباب ومسببات اعتقال علي والإفراج عنه لا علاقة لها بالقانون أو بما سطر بثنايا الملف الموجود بين يدي قاضي التحقيق، بل تحكمت فيه خلفية أخرى لا علاقة لها بالقانون أو بما نسب لعلي، مما يستوجب فتح تحقيق لاتخاذ الملزم قانونا اتجاه من الذي اتخذ قرار وضع علي تحت الحراسة النظرية أو الاعتقال الاحتياطي. ومتابعة علي أنوزلا بتهم لها مرجعها في قانون مكافحة الإرهاب إلى جانب عدد من النشطاء الآخرين في ملفات أخرى ينخرط في سياق عالمي أصبحت فيه تهم الإرهاب وسيلة للقمع وأسلوب حكم، علما أن المضايقات الأخرى ضد علي أنوزلا لا زالت مستمرة والمتمثلة في متابعة قضائية أخرى تهدف جميعها للإجهاز عليه بذرائع مختلفة، منها قضية فاس وقضية التصريحات حول الأجهزة المخابراتية. ومن العوامل التي تؤكد مرة أخرى أن إلى من لا زال يحتاج إلى تأكيد أن اعتقال ومتابعة علي أنوزلا في حالة صراح قرارات سياسية هو المآل الذي يعرفه الموقع الإلكتروني لكم بالعربية الذي يديره الصحفي علي أنوزلا ومثيله الذي يصدر باللغة الفرنسية ويديره الصحفي أبو بكر جامعي. فقد تم إغلاق الموقعين من طرف السلطات المعنية رغم أن علي سبق وطالب بإغلاق الموقع الذي يديره فقط وهو الموقع العربي، وبينما تم تنفيذ طلبه بسرعة فائقة آنذاك، فإن مطالبة علي باسترجاع الموقع الآن لم يلقى نفس التعامل، فلا زال الموقع في وضعية حجب رغم مراسلة أنوزلا لنفس السلطات لرفعه، وهي السلطات التي لم ترد كتابة رغم مرور شهرين عن ذلك، كما ترفض لحد الآن الاستجابة للطلب الجديد لأنوزلا ورفع الحجب عن الموقع. إن الوضعية الحالية للموقع تؤكد أن الأمر يتعلق بمنع تعسفي للجريدة الإلكترونية لكم، وهذا الوضع يؤكد أن المستهدف من قضية التهم الملفقة لأنوزلا ليس الانتقام من هذا الأخير فقط، بل هو أيضا وأساسا توقيف موقع لكم بسبب خطه التحريري
الذي شكل مصدر إزعاج للسلطات المختلفة بسبب جرأته ومستواه المهني وتحقيقاته حول مكامن الفساد دون التقيد بالخطوط الحمراء المكبلة لحرية الرأي والتعبير. إن اللجنة الوطنية من أجل الحرية لأنوزلا، وهي تعبر عن شكرها العميق لعشرات المنظمات الحقوقية والمهنية في مختلف بقاع العالم بالمغرب وخارجه، تعتبر البيان الجديد الذي أصدرته 40 هيئة عشية الجلسة الأخيرة لعلي أمام قاضي التحقيق سندا قويا له في محنته وسندا لحرية الصحافة بالمغرب، وهو تعبير عن التضامن من الأكيد أنه سيستمر إلى أن يسترجع علي أنوزلا حريته كاملة. ومن جهة أخرى فإن اللجنة تسجل الصمت الذي تلوذ به اليوم هيئات سياسية في بلادنا، منها من يساهم في الأغلبية أو المعارضة، وهيئات جمعوية ورموز في الحقل الثقافي والإعلامي، والتي تدعي الدفاع عن الحداثة والحرية والديمقراطية. هذا الصمت الذي يزكي ويساند موقف السلطة الظالم. إن العديد من الهيئات المتضامنة مع علي أنوزلا سواء الوطنية أو الدولية التي ما فتئت تطالب بجعل حد لهذه المتابعة التعسفية كانت تنتظر من جلسة أمس أن تتم الاستجابة لهذا المطلب وإعمال القانون وإغلاق هذا الملف. ومن الملاحظ أن تعامل الدولة مع قضية أنوزلا وما واكبها من تعسفات قد ساهم في استمرار تدني مراتب المغرب لدى المنظمات الدولية بخصوص حرية الصحافة. فقد أصدر كل من هيومن رايتس ووتش وصحافي بلا حدود تقريريهما السنويين، وكلاهما يعتبران أن وضعية حرية الصحافة بالمغرب متدهور، بل يعتبر الأكثر تخلفا في المنطقة المغاربية أمام دول تعرف صراعات مسلحة أو استمرار أشكال من العبودية. واعتبر الصحافيون بلا حدود أن اعتقال ثم متابعة علي في حالة سراح كان له دور في هذا الواقع. السيدات والسادة، إن اللجنة الوطنية من أجل الحرية لأنوزلا بعد آخر ندوة صحفية لها وبعد قيامها بعدد من الأنشطة في إطار تعريفها بقضية علي أنوزلا ومراسلات عدد من الجهات من ضمنها منظمات حقوقية دولية وجهات دبلوماسية ورئيس الحكومة، وعقدها للقاء مع ممثل الاتحاد الأوروبي في المغرب ومراسلته مجددا حول تطورات وضعية علي أنوزلا، تؤكد استمرارها في العمل والضغط من أجل الحرية الكاملة لأنوزلا، وأنها ستطلق من جديد حملة من أجل جعل حد لهذه الممارسات التعسفية ضد علي أنوزلا. تستنكر استمرار استغلال القضاء لأغراض سياسية واستعماله من طرف الدولة في القمع والحصار والانتقام من المزعجين للسلطة بآرائهم وكتاباتهم وأنشطتهم السلمية. وأن اللجنة تعتبر أن الاعتداء على الصحافة والصحفيين بالمغرب يتطلب رد فعل منظم يتجاوز لجان التضامن والعمل المجزأ، وأن حماية الصحفيين تستوجب آلية عمل أكثر تنظيما ومأسسة لمواجهة السياسة الممنهجة للدولة بهذا الصدد، التي لا تمس فقط حقوق الصحفيين ضحاياها الذين يحرمون من حقهم في الممارسة المهنية وأحيانا من حريتهم، بل تنتهك أيضا حق المواطنين في صحافة ذات جودة وصحفيين متمرسين يساهمون في تمتيع المواطنين بحقهم في المعلومة والخبر. السيدات والسادة، إن اللجنة بتنسيق مع منظمات دولية كانت تنتظر قرار الجلسة الأخير لقاضي التحقيق لتطلق حملة جديدة لفضح التعسفات التي تمارس ضد علي أنوزلا والإغلاق اللاقانوني للموقع لكم والحصار الذي يمارس على الصحافة والصحفيين كلما قاموا بواجبهم في الإخبار والكتابة والتحليل الصحفي، وكلما أصبح لهم موقع في المشهد الصحفي يمكنهم من خلق رأي عام، وكلما كتبوا بكل حرية وجرأة وتجرد ومكنوا المواطن من حقه في المعلومة والخبر. إذن هذا تصريح صحفي للجنة، وسأترك الكلمة لعلي أنوزلا لكي يتواصل معكم أيضا قبل فتح كاين فعلا اسمحوا لي كاين واحد une petite traduction, une petite un résumé traduit en français pour les journalistes francophones. Je donne la parole à Reda Abdelrahman. Comité national pour la libération d'Ali Annouzla, conférence de presse du mercredi 19 février 2014, déclaration de presse. Mesdames, Messieurs les représentants des organes de presse présents, amis représentants des organisations de la société civile, au nom du Comité national pour la libération de Ali Annouzla, je tiens à vous remercier pour avoir accepté l'invitation
pour assister à cette conférence de presse qui intervient suite à la quatrième comparution du journaliste Ali Hanouzla devant le juge d'instruction hier matin. Comme vous le savez, le juge d'instruction a décidé une autre fois de fixer une nouvelle date de comparution pour Hanouzla et qui se tiendra dans 3 mois, à savoir le 20 mai prochain. Les circonstances ont voulu que cette date soit précédée de la remise d'un prix international qui sera décerné à Ali Hanouzla le 8 mai à Washington. De ce fait, le comité pour la libération d'Hanouzla est heureux d'informer toutes les parties qui se sont solidarisées avec le journaliste que ce dernier, avec son collègue du site Lacom, Abou Bakr al-Jamei, ont tous les deux reçu hier le prix Leader pour la démocratie décerné par l'Institut américain Projet pour la démocratie dans le Moyen-Orient. En effet, le conseil d'administration de cet institut a décidé de décerner à Ali Hanouzla et Abou Bakr al-Jamei le prix Leader pour la démocratie dans le cadre de la 6e cérémonie d'hommage annuelle qui se tiendra le jeudi 8 mai 2014 dans la capitale américaine Washington. À ce titre, l'Institut a affirmé que cette récompense est une reconnaissance pour l'effort distingué et courageux mené par les 2 journalistes dans le domaine de la presse libre au Maroc. L'Institut POMED est une organisation à but non lucratif et non partisane qui vise à renforcer la démocratie dans la région du Moyen-Orient. Chaque année, l'Institut rend hommage à un certain nombre de personnalités qui contribuent à renforcer la voie démocratique dans leur pays. Le conseil d'administration se compose des présidents d'instituts, d'académiciens et d'universitaires des universités de George Washington, Stanford et Harvard. C'est ainsi que des journalistes sont honorés par des organisations universelles alors qu'ils sont humiliés et assiégés au Maroc. Nous félicitons donc Ali et Abou Bakr et leur souhaitons encore plus de succès et de triomphe. Voilà pourquoi le comité pour la libération d'Hanouzla demande que Ali puisse avoir le droit de voyager pour récupérer son prix à Washington à la date prévue. Mesdames, Messieurs, la décision du juge d'instruction de prolonger les délais d'audience pour Ali Hanouzla démontre encore une fois la volonté des autorités à pratiquer des procédures dilatoires dans cette affaire dans le but de maintenir le plus longtemps possible le journaliste Hanouzla dans une situation de précarité, tant au niveau de sa situation professionnelle, qui souffre considérablement de la permanence des poursuites judiciaires, qu'au niveau de l'absence des conditions minimum pour l'accomplissement de son travail de journaliste, de manière sérieuse, comme il nous avait accoutumé par le passé. S'ajoute à cela la précarité au niveau financier qui se matérialise dans l'absence de ressources pour l'intéressé depuis son incarcération et la suspension du site Lacom ainsi que la saisie de ses biens. Pour rappel, la garde à vue d'Ali chez la BNPJ dans le cadre de la détention préventive sur ordre du juge d'instruction et qui a été approuvée par le ministère public est considérée comme une violation flagrante des dispositions constitutionnelles, notamment le préambule de la Constitution qui fait partie intégrante de la loi fondamentale marocaine et ses articles 24, 45, 47, 59, 60, 62, 63, 66, 67, 74, 80 et 59 et suivants. Ce qui confirme que ces violations et ces abus de pouvoir d'interprétation de la part du parquet et du juge d'instruction, ainsi que les entorses faites à la loi pour intenter à la liberté de Ali sans aucun fondement juridique, et la preuve que le juge d'instruction a ordonné la relaxe d'Ali malgré l'absence de d'éléments nouveaux dans le dossier, en ce sens que les informations et les conditions qui ont fondé l'incarcération et la poursuite sont restées les mêmes tout au long de l'avancement de l'enquête jusqu'à sa libération sur ordre du juge d'instruction. Alors cet état de fait confirme que les causes qui ont motivé l'incarcération et la libération d'Ali n'ont aucun rapport avec la loi ni avec les éléments du dossier mis entre les mains du juge d'instruction, mais que cette affaire a été motivée par d'autres considérations qui n'ont à voir ni avec la loi ni avec les accusations retenues contre Ali. C'est pourquoi une instruction doit être ouverte pour savoir quelle autorité a pris la décision de placer Ali sous garde à vue et en détention préventive. La poursuite d'Ali ainsi qu'un certain nombre de militants politiques sur la base de la loi antiterroriste s'inscrit dans un contexte international où les accusations pour terrorisme sont devenues un instrument de répression et de moyens utilisés par les régimes autoritaires. Sachant que d'autres formes d'harcèlement contre Ali
persiste comme un certain nombre de poursuites dont l'objectif est de le neutraliser définitivement sous différents prétextes. On peut citer le procès de Fès ainsi que le procès concernant les déclarations sur les services de renseignement. La situation actuelle que connaît le site Lacom traduit une situation où l'État essaye de cibler ce site pour sa ligne éditoriale, car le site est devenu une source d'agacement pour le pouvoir en place. Le comité de soutien veut vous remercier en fait toutes les instances et toutes les organisations qui ont soutenu Ali tout au long de cette épreuve et considère donc le communiqué, le nouveau communiqué qui a été publié par les 40 organisations l'après-midi même lorsque Ali est passé devant le juge d'instruction comme un solide soutien à sa cause et en même temps enregistre le silence des autres organisations nationales de presse, les partis politiques, les associations qui, soi-disant, défendent les droits et les libertés des citoyens et des journalistes et qui n'ont dit aucun mot sur cette affaire. Alors, le comité demande également que la justice ferme ce dossier une bonne fois pour toutes, car il n'y a rien qui légitime, qui justifie encore sa persistance au niveau judiciaire. Alors, voilà, je vais résumer les deux dernières pages en disant que finalement, donc Human Rights Watch et RSF, donc Reporters sans frontières, ont émis des rapports qui soulignent, si vous voulez, la situation décadente de la situation de la presse au Maroc. Ceci renforce l'opinion aujourd'hui partagée chez les militants des droits de l'homme et aussi de la société civile qui a soutenu cette affaire pour dire qu'effectivement le dossier, enfin l'affaire Hanouzla s'inscrit justement dans cette guerre que mène l'État contre la liberté de pensée et d'expression. Le comité Ali Hanouzla informe également qu'il a entamé un certain nombre d'actions, notamment en envoyant des lettres et des recommandations à une multitude de partis et donc des ambassades, des représentations diplomatiques ainsi qu'au chef du gouvernement, et a tenu plusieurs réunions avec le représentant de l'Union européenne au Maroc pour justement essayer d'étudier cette situation. Le comité confirme également qu'il faudrait renforcer ce mouvement de solidarité avec le journaliste Ali Hanouzla et que cela demande donc une action concertée et organisée pour sortir, si vous voulez, de cette manière de se solidariser de manière, on va dire, effritée. Il faut que les efforts soient conjugués pour arriver à des résultats concrets. Voilà, donc j'espère avoir fait un résumé. Merci Rida, donc la parole, le Kalima. Donc Ali va parler, après Rida va faire la traduction de la صباح الخير، تحية الحرية للجميع. اسمحوا لي في البداية أن أتوجه بأحر التحايا إلى كل القوى الحية والديمقراطية والهيئات الحقوقية والمهنية والسياسية في المغرب وفي الخارج التي تضامنت ولا تزال طيلة فترة اعتقال التعسفية السابقة. وأجدد شكري إلى كل الحقوقيين والشرفاء والأصدقاء في أي موقع كانوا، وإلى كل المحامين الذين آزروني منذ اليوم الأول وما زالوا خلال الفترة السابقة والمراحل المقبلة من تطورات هذه القضية. إن حصولي على السراح المؤقت جاء نتيجة لمجهودات كل القوى الحية
في البلاد ولعمل أعضاء لجنة الدعم الوطنية التي أحيي أعضاءها جميعا وعلى رأسهم المناضلة الفذة خديجة الرياضي. كما أني مدين باستعادتي لحريتي المؤقتة لتضامن ومساندة الزملاء والأصدقاء وتعاطف كل الهيئات الوطنية والدولية التي أناشدها من هذا المنبر بالاستمرار في التضامن واليقظة ما دام الملف مفتوحا. أيها الزملاء والأصدقاء، أنا ما زلت في حالة سراح مؤقت، لذلك أعتذر منكم اليوم ومنكن إذا لم أجب على كل الأسئلة التي لها علاقة بالتحقيق في القضية، وأرجو أن تتفهموا اعتذاري، وأشكر كل من قدر اختياري طيلة الفترة السابقة الامتناع عن الإدلاء بأي تصريح خاصة أثناء فترة سريان التحقيق التفصيلي. لقد كنت وسأبقى صحفيا في الخط الأول للدفاع عن الحرية والديمقراطية والكرامة الإنسانية وحقوق الإنسان والسلام والتعايش بين كل أطياف المجتمع. وبهذا الإقرار فأنا ضد الإرهاب ومشروع الإرهاب، ولا يمكن لأي صحفي يمتهن حرفة الكلمة ونقل الخبر وتنوير الرأي العام أن يكون جزءا من مشاريع الظلام والقتل أيا كانت عناوينها ومبرراتها. سأبقى كما عرفتموني صحفيا حرا يبحث عن الحقيقة ويدافع عن حق المواطن في أن يعرف ما يحيط به وببلاده، ومدافعا عن الحريات وقضايا الديمقراطية وحقوق الإنسان والمواطنة وتحديات الحكامة في كل مستوياتها، وانشغالي الأساسي من ذات المرجعية بكسب رهان المهنية في علاقتها بكل هذه القضايا. كل متمنياتي الصادقة أن يقفل هذا الملف في أقرب وقت، وأن تتغلب الحكمة والتعقل على كل شيء يحيط بهذا الملف، وإلى أن يتحقق ذلك فإني سأظل في أمس الحاجة إلى دعمي ومساندتي ويقظة كل الأحرار والديمقراطيين والشرفاء. أما عني فإني قلتها وأكررها اليوم، إني أجدد أمامكم تشبثي ببراءتي من المنسوب إلي من تهم، ومطالبتي بقوة بتمتيعي ببراءتي كاملة غير ناقصة. إن قناعتي كانت وستظل راسخة بكون الحرية كقيمة تتصدر كل القيم، لأنه لا وضعية وسطى بين الحرية والاعتقال، وهو ما يتطلب حرصنا جميعا على ضرورة خلو مشروع مدونة الصحافة والنشر والمقتضيات ذات الصلة بحرية الصحافة والتعبير من العقوبات السالبة للحرية. وبخصوص موقع لكم، أود أن أخبر من هذا المنبر قراءه ومتصفحيه وأصدقائه وكتاب الرأي والمتعاونين معه بأن قرار توقيفه المؤقت كان ناتجا عن إرادة ذاتية مني وتتعلق بالموقع العربي فقط، عندما كنت معتقلا للأسباب التي ذكرتها في البيان الذي أصدرته من داخل زنزانتي يوم 14 أكتوبر 2013. أما قرار الحجب الذي أقدمت عليه السلطة فقد اتخذته النيابة العامة، وبالتالي فقد باشرت الإجراءات القانونية لرفع هذا الحجب المفروض، وما زلت لحد الآن لم أتلقى أي رد على هذا الطلب. وبهذه المناسبة أعد قراء ومتصفحي وأصدقاء الموقع وكتاب الرأي به عند استئناف العمل به مباشرة بعد رفع الحجب عنه، وبعد فترة إعادة هيكلته بناء على استراتيجية جديدة تأخذ في عين الاعتبار ما أصبح يفرضه عليه واجبه المهني ورسالته الصحفية النبيلة ومسؤوليته الأدبية الكبيرة، وذلك بما يتناسب مع الزخم الكبير الذي عكسته ولا تزال حملة التضامن معه داخل وخارج المغرب، والتي يعتز بها الموقع ويعتبرها شهادة على مصداقيته التي يعتبرها رأس ماله الأول. كما أعلن من هذا المنبر بأن الموقع
سيظل متشبثا بخطه التحريري القائم على المهنية والاستقلالية والحرية، انطلاقا من مرجعية فكرية تلتزم بالدفاع عن قيم الحرية والكرامة والمساواة والديمقراطية الحقيقية. إن موقع لكم هو أولا وقبل كل شيء ثمرة شراكة لبناء تجربة صحفية تتوخى المهنية وتحرص على الاستقلالية بعيدا عن منطق الخطوط الحمراء، وتتخذ كمرجعية لها أفكارا نبيلة يتقاسمها مؤسسوه ومنتسبوه والمتعاطفون معه من أحرار وشرفاء وفضلاء المغرب والعالم. تتوخى بناء مغرب ديمقراطي ومتقدم تكون فيه السيادة أولا وأخيرا للشعب. لقد كان موقع لكم قويا بطاقمه وكتابه والمتعاونين معه، وقبل ذلك وبعده بقرائه. ساهمت شخصيا والزميل والصديق أبو بكر الجامعي في صنع خطه التحريري، وعندما سيستأنف صدوره سيعود لمواصلة آدائه أو سيعود لأداء نفس الرسالة النبيلة التي يفرضها عليه مؤسسيه أو التي يفرضها عليه مؤسسوه والعاملون فيه والمتعاونون معه، مع كل شرف انتمائهم إلى مهنة الصحافة الحرة والمستقلة، وإيمانهم بقيم الحرية والديمقراطية والعدالة والكرامة الإنسانية، وقناعتهم بأن الصحافة الحرة تبقى من ضروريات البناء الديمقراطي. وشكرا لكم.